يا بشار، هذا بيتي اللي هدمت لي اياه، وهي ايدي اللي قطعت لي اياها، بس ما بتراجع، اقسم بالله العظيم ما بتراجع لو شو ما صار. الله أكبر. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. الله أكبر عليك يا بشار.